عسلامة نجح. أنا صابر MC Danse, je suis chorégraphe et danseur professionnel. La danse مش انت شنو تحس، هي في حد ذاتها احساس. معناتها la danse c'est les sentiments. Tu ne peux pas séparer la danse et les sentiments. هذيك حاجة واحدة، c'est dans un seul corps. معناتها بالحق كي تشطح تحس روحك متفرهد، تحس روحك tu sors de ce monde-là، من العالم هذا تمشي لعالم واحد اخر. بالرسمي c'est un autre monde. Quand on dit c'est un autre monde, on n'exagère pas. راك نخرجوا من ce monde pourri بمشاكل بمعطاه ربي وكل شيء، فك الساعة نتاع ال danse ولا الساعتين ولا حتى دقيقتين الموسيقى كي تحطها وتشطح، راك بالحق من l'esprit نتاعك يطلع بيك الفوق، يسرح بيك. Déjà حتى كي تقص الموسيقى تعمل هكا تفيق تلقى روحك dans un autre monde اللي هو le monde réel نتاعنا بمشاكله بفازيته بكل شيء. Donc ماذا بيك ديما الموسيقى محطوطة ولا شيء وانت تشطح في عالم واحد اخر، خاطر c'est elle est anti-stress، ينحي لك الغمة كما نقولوا نحن على قلبك. راك بالحق تبدا شيخ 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 شيخ. بالنسبة مثلا les cours في les salles وكل شيء، c'est un travail spécifique parce que tu vas travailler avec des gens ordinaires, c'est des gens qui travaillent، عباد يجيوك من الخدمة نتاعهم، ils sont stressés، واللي مسيبه دارها واللي مسيبه ولدها واللي مسيبه، كل واحد عنده جايك بمشكلة من حياته باش يجيك لل salle. انت لهنا لازمك اش تعمل؟ تنسيهم فيك اللي عندك واللي عندهم هما plutôt، وتدخلهم في ال mood نتاع ال danse باش نسمك باش يتفرهد. Déjà انا بعد ما يكملوا ال cours يقولوا لي ميرسي، بالحق رانا الساعة هذه تفرهدنا تفرهدنا تفرهدنا، نسينا العالم وما فيه. Donc là انا نبدا فرحان على الاخر اللي انا قدرت في الساعة هذيك نسي انا العباد في نهار كامل خدمة ولا نهار كامل stress ولا اللي عنده مشكلة ولا حاجة اخرى. Malgré qu'on est en 2021، معناتها في القرن 21 وكل شيء، et ben مازالت عباد تخمم اللي la danse c'est une danse féminine. بلغتنا نحن رقاص. انا نفتخر اليوم اللي انا رقاص بالحق، معناتها parce que la danse m'a permis de faire plein de choses, m'a permis de tourner le monde. La danse c'est un style expérimental, c'est un truc معناتها qu'on peut exprimer avec معناتها الفرحة نتاعنا، الحزن نتاعنا، la joie نتاعنا. نحن تظاهر انت في عرس معناتها باش تعاير حفلة تحط موسيقى وتشطح، معناتها شنو هذاك؟ معناتها باهي اللي انت تشطح معناتها في عرس وباش تمشي تاخذ un cours de danse مش باهي؟ Non, c'est la même chose, que ce soit تشطح مزود في العرس والا تشطح ما نعرفش انا سلسه في الصاله، c'est la même chose, c'est de la danse. حاجة بركة نطلبها من les parents توا، معناتها laissez vos enfants faire l'art، راه مش القراية كل شيء، خليهم يقراو على رواحهم، خليهم يعملوا l'art en parallèle، خاطر من بعد كي يكبر ما يعرفش على روحه شنو ينجم يعمل. كيما ينجم يكون il est doué في ال chant ولا في ال danse ولا في ال musique، يلقى في حياته خير من اللي هو شادد بيرو ومربع ويصحح في ورقة. الحاجة اللي تحبوها تبعوها، كملوا قرايتكم en parallèle وتبع غرامك، ما تسلمش فيه غرامك خاطر ما تعرفش عليه. غرامك هذاك ينجم نهار اخر هو يولي يكون المهنة نتاعك، هو ينجم يكون الخدمة نتاعك. ما تعرفش على روحك، راهو l'art نتاعك ينجم يكون سبب في السعادة نتاعك نهار اخر.